هناك أدوية محرمة وأدوية محللة، أصلا بعضها ربما يكون نجس بناء على نجاسة الكحول. هذه مسألة بروحها، الكحول فيه كلام. اليوم مثلا السيد الخوئي، السيد السيستاني، عدة من كبار الفقهاء قايلين الكحول مو نجسة، وهذا له أثر. إذا حطوا كحول بالأدوية ونسبة قليلة 2% 3% واندك لقلته، هو مو نجس، وبما أنه اندك راح يجوز شرب الدواء. أكو كثير من الأدوية كاتبين عليها بها كحول، خصوصا أدوية القحة كاتبين عليها الكثر كحول نسبة، حتى كذا يعطي انتعاش للفم، هم حاطين بها الكحول هذه. بس بناء على النجاسة، السيد محمد سعيد الحكيم رحمه الله أحد المراجع المعروفين اللي توفي قبل فترة، الظاهر من كلامه في المنهاج أنه الكحول نجسة. زين، ويشدد النكير، حاشي مقدمة طويلة بالمنهاج أنه ذولا يجون ناس للحضارات الشريفات حرم الأئمة عليهم السلام ويجيبون عطور بها كحول ويقومون يحطوها على الشباك وينجسون الشباك والناس ايدهم تتنجس، وليش هالشكل تسوون بشدة حاشي. لكن على الرأي اللي يقول الكحول مو نجسة محلولة القضية. طيب، هذه الكحول بناء على نجاستها تنجس الدواء اللي بيه له 1% 0.5% كحول تنجس، لأن هذا مو ماي، وحتى لو ماي إذا أصابته نجاسة الماء القليل يتنجس، فهذا ما يجوز شربه. لما واحد يشتري دواء وبيه كحول ما يجوز يشربه، يدور له بديل. زين، المسألة إذا واحد إذا له بديل خليه يبحث. مرة كثير من الأدوية إلها بدائل، ما صار هذا الدواء أكو ثاني يقوم مقام هو